جمعت كل مقومات الأنوثة: جمال أخاذ وذكاء شديد، لسان معسول وبديهة حاضرة. وإلى جانب كل ذلك آتاها الله الحظ السعيد ليقع في غرامها السلطان الذي سحرته بحلو الكلام، فتحولت من جارية يهودية إلى زوجة سلطان وأم سلطان بعد أن قتلت أولاد زوجها الخمسة، وعرفت زوجها السلطان على الذوق اليهودي صاحب اقتراح أول مشروع لتوطين اليهود في فلسطين. إليكم حكاية نوربانو سلطان، أجمل سلطانة في تاريخ الدولة العثمانية، واليهودية التي حكمت العثمانيين. لكن لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. رائعة الجمال سعيدة الحظ، اسمها نوربانو سلطان، ويختلف المؤرخون حول أصلها الحقيقي، فمنهم من يقول إنها يونانية، ومنهم من يؤكد أنها من البندقية، لكن القصة الأكثر شيوعا عنها أنها من عائلة يهودية الأصل تنتسب لمدينة البندقية، وأنها ابنة رجل أرستقراطي اسمه نيكولا فينيه كونت باروس. ومع غزو أمير البحار خير الدين بربروس للبندقية خلال حروب التوسع البحرية العثمانية، وقعت نوربانو أسيرة واقتيدت ضمن السبايا إلى اسطنبول، وقد كانت أنثى فوق العادة، فاتنة شديدة الحسن والجمال، إضافة إلى ذكائها الشديد ونباهتها. وفوق كل ذلك امتلكت لسانا معسولا استطاعت به سحر خرم سلطان، زوجة السلطان سليم القانوني وأم السلطان سليم الثاني، والتي تعد أقوى النساء في الدولة العثمانية، لتختارها عروسا لابنها سليم الذي عرف بولعه بالخمر والنساء وانصرافه نهائيا عن أمور الدولة. سرقت السلطان ودولته. سحرت نوربانو سليم الثاني نظرا لذكائها الشديد وجمالها الأخاذ، ويقال أنه هو من أطلق عليها اسم نوربانو أي سيدة النور بعد أن أسلمت على يديه، ونالت لقب باشخاسكي سلطان بعد أن أنجبت له ابنه الأمير مراد داخل المصيف الجبلي بوزداغ بمدينة مانيسا التي كان سليم حاكمها باعتباره وليا للعهد. انخرطت نوربانو في صراعات الحرملك التي دارت أواخر عصر سليمان القانوني حول من سيخلفه من ولديه بايزيد أم سليم، ومن خلال شبكة الجواسيس التي كونتها داخل القصر تمكنت من تحقيق النصر لسليم الثاني الذي أصبح سلطان الدولة العثمانية. وبعد وفاة سليمان القانوني وجلوس زوجها على العرش، نازعت محرمة بنت السلطان سليمان على رئاسة الحرملك حتى تخلصت منها وباتت سيدة الحرملك الذي حولته إلى سلطة متفردة. وشيئا فشيئا استغلت ضعف زوجها فمدت نفوذها داخل القصر، حيث منحها زوجها الذي كان في أغلب أوقاته تحت تأثير الخمر منحها مكانة كبيرة في قصر السلطان، حتى أصبحت هي الآمرة الناهية في القصر. كما لعبت في فترة حكم زوجها دورا مهما في السياسة الخارجية العثمانية والعلاقات بين الدولة العثمانية والدول الأخرى، خاصة جمهورية البندقية، ما أكد أقوال المؤرخين حول أن أصولها من مدينة البندقية وليست يونانية. تفردت بحكم الدولة. من أبرز مظاهر نفوذ نوربانو تحول رجالات الدولة العثمانية في عصر سليم الثاني إلى أتباع أو حلفاء للسلطانة نوربانو، من أكبرهم نفوذا وهو الصدر الأعظم، وحتى أصغرهم مكانة ككبير الخصيان في الحرملك. أيضا قربت السلطانة اليهود من السلطان ومنحتهم نفوذا واسعا، وكانت لها علاقات كبيرة بسيدة الأعمال اليهودية إستر هاندالي، الوسيطة المالية التي ربطت نوربانو بالعالم الخارجي وعرفتها على ذوق جزيرة ناكسوس جوزيف ناسي، والذي بدورها قربته نوربانو من السلطان، وكان هو صاحب أول مشروع لتأسيس دولة إسرائيل في فلسطين.
وبقي نفوذ السلطانة يتزايد حتى وفاة زوجها سليم الثاني. قتلت أولاد زوجها الخمسة. نفوذ نوربانو استمر على هذا الحال حتى وفاة زوجها سليم الثاني، الذي لم تعلن وفاته حتى استقدمت ابنها مراد من مدينة مانيسا، وقد احتفظت بجثة زوجها 12 يوما داخل صندوق يحتوي على الثلج، ويقال إنها كانت تضعه في غرفتها، وما أن عاد ولدها حتى أعلنت وفاة الأب، وبايعت مراد سلطانا للدولة العثمانية، والذي عرف باسم مراد الثالث، بينما عرفت أمه بألقاب مثل السلطانة الأم ودولتو عصمتلو عفيفة نوربانو سلطان، أي السلطانة العفيفة ذات العصمة نوربانو صاحبة الدولة. وكان أول عمل افتتحت به سلطنة ابنها مراد هو قتل إخوته الخمسة كي يخلو له الملك، وأبقت على أنصارها في الديوان مستغلة شخصية ابنها الضعيفة التي كانت تشبه شخصية أبيه، وأبقته محتجبا عن الرعية، فقضى حياته بين الجواري بدل أن يقضيها في أمور الحكم. ويقال إنه لكثرة علاقاته كان له 100 ولد من ذريته نتيجة علاقات مع أكثر من 40 جارية، عشق منهن جارية واحدة حد الجنون كانت تشبه أمه كثيرا في صفاتها وطموحاتها، فنشأ بين الأم وبينها صراع كبير لم يهدأ أبدا، واستطاعت الجارية واسمها صفية خاتون أن تنصب ابنها من مراد وليا للعهد. لكن نوربانو لم تدع مجالا لصفية خاتون بأن تنتصر عليها، فأعادت تنظيم الحرملك وخصصت غرفة لصفية وابنها محمود كي تضمن بقاءه تحت عينيها وتشرف شخصيا على تربيته، لكي يعترف بها سلطانة بعد تسلمه العرش لا بأمه. الصراع بين السلطانة الأم وصفية خاتون لم يهدأ حتى وضعت الجدة حفيدها تحت الإقامة الجبرية مستغلة صراعات ابتدعها في القصر. هكذا استمر الخلاف بين صفية ونوربانو، ولم تنهه إلا وفاة السلطانة الأم في 7 ديسمبر عام 1583. وقد اختلف المؤرخون في أسباب موتها، وبينما يؤكد بعض المؤرخين أنها ماتت مسمومة على يد عميل دسته جمهورية جنوة في قصرها كي يتخلص منها، وذلك بسبب تخصيص السلطانة امتيازات تجارية لمسقط رأسها البندقية على حساب جنوة. ولم يربط أحد بين وفاة السلطانة ومنافستها الكبرى صفية، رغم أن الأخيرة كانت أكبر المستفيدين من وفاة السلطانة، حيث تسلمت مكانها بالقصر وبالحرملك وبالتلاعب بالسلاطين العثمانيين في عهدها، وبدأت مشوارها بالتلاعب بابنها مراد كعادة كثيرات من النساء اللواتي دخلن قصور السلاطين العثمانيين على أنهن جوار، وخرجن منها سلطانات يتحكمن بالدولة وسلاطينها وعلاقاتها. وتبقى بصمة نوربانو متميزة في لعب دور السلطانة، حيث سجلت اسمها كأجمل سلطانة أم في تاريخ الدولة العثمانية. فما رأيك بسيرة هذه السلطانة؟ وهل سمعت بها من قبل؟